السلام الله عليكم زوار متابعين قناة محمد أمين. نبداو الفيديو ديالنا دائما وأبدا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كيف تتشوفوا من خلال الصورة، عروض بيم اليوم الجمعة 20 شتنبر أو le 20 سبتمبر 2024. كيف تتشوفوا عروض جد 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 متنوعة، بيم ولات تتولي professionnelle. الصراحة متقدمة بزاف على كازيون، رغم أن كازيون جايب لنا واحد العرض ديال واحد ماكينة الصابون اللي déjà هضرت عليها في الفيديوهات السابقة، قل من 2000، قل من 1900 درهم جايبها لينا. الصراحة فيها بزاف ديال les options، الا بغيتو ترجعوا للفيديو راه تكون ان شاء الله حتى هي في هاد السيمانة هادي، رجعوا وغادي تلقاوها هضرت عليها مزيان في الفيديو هذا. déjà انا هضرت على العروض ديال بيم، déjà هضرت عليهم، ولكن في الفيديو هذا ارتأيت انني غادي نبداو نهضروا عاوتاني من اللي لايقة من اللي لايقاش. دابا من خلال ان دابا دازت تقريبا واحد 5 ايام على باش حطات لنا بيم هذا الفيديو، هذا الكاتالوج هذا. دابا غادي نهضروا على شنو اللي لايق شنو اللي ما لايقش. نبداو على بركة الله بهذه هاد العصاره ديال الليمون. العصاره ديال الليمون هذه في خلاصه واش لايقة ولا ما لايقاش؟ هذه ما لايقاش، ما خداماش. بعض الناس داوها قال لك راه خدامه راها مزيانه. المهم انا نشرح لكم بالفيديو. هاد العصاره هذه كيف تشوفوا الاشهار اللي كانوا تيديروا ليها شحال هذه، ها كيفاش تخدم ال système ديالها، تطلع هكذا. الاخوان شتي ملي تبدا تعصر هكا وتطلع الليمونه الفوق تيتحل لكم هذاك الفوقاني، هذا هو المشكل اللي فيها. لا علاقة لها بهذا الشيء هذا، بهذا الفيديو الترويجي اللي دايرين ليها راه لا علاقة. راه ملي تديروها خويا سير خذها ولا اختي سير خذيها وجربيها هذيك الساعة باش ما تدوش ديك 7 ايام وتبقاو ما يرجعوش لكم فلوسكم وردي عليا، راها ما خداماش. انا تنعطيك زعما فكرة باش ماشي تمشي تحطي فلوسك وتخليها تما عندك في البلاكار، خذيها احتفظي على facture ودي ليمونه حطيها فيها وعصري، شوفي واش ملي غادا تطلع هذيك la partie الفوق واش ما غاديش تحلك من الفوق، غادي تحلك من الفوق غيبدا يدفق لك العصير. المهم كخلاصه هاد la machine هادي ما خداماش، وراه بقاو غاديين تيدقدقوا لها في الثمن. راه كانت خارجه ب 400 درهم، شوية ولات ب 350، شوية ولات 250، وما غاديين تيدقدقوا فيها. ندوزو للعرض الاخر. الاخوان اللي وصل معنا حتى هاد اللحظة هادي راه تنديروا مجهود باش نحطوا لكم فيديوهات، وتنديروا مجهود باش نحطوا لكم زعما شي حاجة باش انت تاخذ فكرة هاد القهوة هادي واش خدامه ولا لا. انا من الناحية ديالي راها ما خداماش. غنجيب لكم واحد la machine اللي بحالها تقريبا، تتحطوا القهوة هكذا من الفوق، تتعمروها من الجنب بالماء، تتسدوها، تديروا لها en marche، صافي تيسخن الماء تيبدا يغلي، تبدا تهبط لكم. واقسم لكم بالله الا بحال شنو لكم، دواز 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 ديال القهوة وصافي. هادشي اللي ممكن نقول لكم. ما تجيك la pression، ما فيها la pression لا والو، راه ما خداماش. المهم بالنسبة لهاد العروض هادو ديال هاد حامل الاواني هذا، عقلوا عليه، حامل الاواني اللي داير لي 40 درهم. عطيني الورقة التصويره الاخرى ديال هذاك اللي داير لي 40 درهم. وبالنسبة لهاد الحامل ديال المناديل اللي داير ليه حتى هو 40 درهم. شوفوا راه نفس la marque ونفس الشكل، هذا راه فيه الحديد مع الخشب. اعطيني عاوتاني حتى هذيك ديال ال dessert، التصويره ديالها فينا هي، ها هي. هاد السلة ديال الفواكه حتى هي، شوفوا هادو راه خدامين وما تيصديو ما حتى شي حاجة. هادو بانوا لي انا من احسن العروض اللي كاينين هاد الجمعة هادي، هادو من احسن العروض، خاصة هذه ديال ال dessert. حتى كشي فيها تحط داك التفاح وداك البوينينات الفوق، رائعة جدا وتستاهل، تعطي واحد اللمسة واعرة عندك في الطابله ديالك. هاد الابريق هذا بالغطاء ب 25 درهم، تيبان لي يستاهل بانه زاج، تيبان لي من زعما من العروض اللي مزيانين. بالنسبة للبيجامات هاد الصيفيين هادو راه كاملين غاديين تيهرسوا يدقدقوا فيهم، الا ما خديتوهمش هاد السيمانة هادو ورجعوا ليهم عاوتاني راه يزيدوا يطيحوا فيهم الثمن، نقصوا فيهم دابا تقريبا واحد 15 درهم، ها هما دابا عاوتاني يزيدوا يطيحوا لنا على الله للعيالات ما تخاطفوش عليهم، رجعوهم لنا تقريبا بواحد 60 درهم عوض 75 درهم. قنينه زجاجيه وسط الكيسان الصراحة تستاهل 120 درهم، تستاهل لا على الشكل ديالها لا على حساب ال qualité ديالها لا على حساب سبحان الله تدخل الخاطر هاد القنينه. اللعبة ديال البرج ديال الاطفال 50 درهم، حتى هو يستاهل، تيخدم الذكاء الاطفال وتخلي وليداتك تيخدموا بشي حوايج اللي مزيانين واللي يستاهلوا. ندوزوا للعرض الاخر باش ما يطولش الفيديو، حنا دابا هنا وصلنا 4 دقائق، شوفوا غاديين طايرين وصلنا 4 دقائق. بالنسبة لهاد العلبة ديال حفظ الاكل الصراحة هذه راه صغيرة، ما ديوش على الصورة اللي تشوفوا فيها وتتعذب الوليدات ملي تيبغيو يحلوها، راه تتعذب الوليدات. ان شاء الله غادي ندير لكم عليها فيديو ملي غادي تجي البيم وغادي نوريكم شنو العيوب ديالها. صحن السلطة 15 درهم بالغطايه ديالو يستاهل. يستاهل الصراحة. تيبان لي انا من العروض حتى هي اللي مزيانه، يستاهل تخلي الشليضه ديالك مغطيه المسائل ديالها في الثلاجة، تتبان لي حتى هي تستاهل، ما تريح ما والو، ما تشم حتى شي حاجة ما والو. هاد الدرج ديال الاحذية ب 100 درهم، اش نقول لكم، الصراحة انا تيعجبني اي حاجة تتسد، اما هكا مشوه ما مهم ما بانش ليا فيه 100 درهم امور. هذا داعم ديال المقعد، انا الصراحة راه تيضرب في الظهر، وفيما مشينا غادي نلقاوه بهذا الثمن، حتى قل من هذا الثمن غادي تلقاوه، تقدروا تلقاوه ب 60 درهم. هادو كاينين بزاف ديال المحلات بحال بريكومو وداك الشيء، المهم تلقاوه قل من هذا الثمن. هذه ماشي affaire اللي نقدروا نتخاطفوا عليها. 30 درهم هذا شاحن الهاتف، الصراحة فيما مشينا غادي نلقاوه بهذا الثمن هذا. هذا الناس اللي باغيين عندهم الكابل ديالهم وبغاو يشحنوا، هذا الصراحة فيه داك ال type ديال الايفون اللي باش زايد، يعني الناس ديال الايفون يستافدوا لانهم يشحنوا السيارة من خلال السيارة ديالهم الهاتف ديالهم. وكاين هذا الحامل هذا ديال الكاس ديال السيارة، كيف تشوفوا كيف تيدخل وتيتركب، تيهزك جوج ديال الكيسان. الصراحة بانت ليا بيم ولا تتعاطى لهذا الشيء هذا ديال les accessoires auto، خطوة تحسب اليها. شنو هذا؟ مجموعة ديال المنظمات لحقيبه السفر، هذه تتخدم مع الباليزه، يعني باش تعزل التقيشرات بوحديتهم، تعزل المسائل ديالك بوحديتهم، السريولات، الملابس الداخلية بوحدهم. تتجيب 3 ديال الالوان، 50 درهم. الناس اللي تيسافرون بزاف راه مزيانه ليهم. هاد ال grille ديال البانكيك هذا حتى هو تيبان لي بانه مزيان، ولكن بالنظر الثمن 170 درهم تيبان لي ماشي شي ثمن اللي تنافسي واللي يستحق. هذا 169 درهم الاخوان، الصراحة 170 درهم بزاف، انا ما كرهتش 170 درهم نجيبو بها شي حاجة ديال الزاج، الزاج هو الاحسن. وما كرهتش ان الناس اللي تيستعملوا هذا النوع هذا اللي تيسخنوا في هذا الشيء هذا يبقاو يستعملوا حتى الفلتر اللي تيحيد ال calcaire باش ما يتوسخش زعما باش ما يصديش لكم وما يخسرش لكم. هذه وقيله عاود جبتها، هذه اللي قلنا ب 60 درهم، هذيك ديال النساء، البيجامات ديال العيالات فايتين هضرنا عليها. هذا ال sac هذا ما صحيح ما والو، عندكم تبغوا تاخذوه ب 30 درهم وتقولوا نديوه للحمام. راه شنو نقول لكم، المهم اول خرجه ديالكم من الحمام شوفوا واش يجيب لكم الحوايج ولا ما يجيبهاش لكم، راه ما صحيحش، لا علاقة، هذا لا علاقة. 40 درهم هاد الصنيدلات هادو ديال النساء، الصراحة بان ليا فيما مشينا لقاو هاد الثمن هذا، ما كاينش زعما شي حاجة اللي واو نهضروا عليها. اعطيني الصورة الاخرى، الصراحة وقيله ما بقى ما يجيال في هاد العروض هادو اللي بقاو. قنينه زجاجيه زائد كاس، الصراحة واعرة هادي، واعرة هادي. تخيلوا، ما عرفتش كيفاش تقولوا، من لحيتو لقم ليه زويونه بهذيك الغطايه ديال الكاس ديالها، راه هي الكاس، هي باش تكونوا عارفين هذاك هو الكويس ديالها يستحق. هاد اللعب ديال الاطفال ب 60 درهم، هادو تا هما الناس اللي عندهم الوليدات، الصراحة ما تنساوش وليداتكم بهاد الالعاب هادو، راه تيجيو بزاف ديال les motifs من غير هذا اللي تشوفوه هكا في الصورة، تيجي بزاف ديال كذا، وراهم كبيبرين شوية، راه فيهم واحد 20 سنتيم. هادي اللي ب 300 درهم، هاد الزعلوله هادي، راه الوليدات اللي فايتين 3 سنين راه ما خداماش ليها، يعني قل من 3 سنين تقريبا عاد ممكن ان يستافدوا منها، حتى راه غير قصيرة، فيها واحد 71 سنتيم على تقريبا واحد 59، يعني هي الوليدات الصغار اللي ممكن يستافدوا منهم. هاد ال poussette هادي الصراحة راه زوينة وصحيحه، اللي عندهم البنيتات راه صحيحه، هذه على ضمانتي انا بالنسبة للصح راها صحيحه وخدامه لكم مزيان، زعما راه تستافدوا منها. اللعب ديال الاطفال 60 درهم، تيبقى داكشي لكم الاختيار. اللي وصل معنا حتى هاد البلاصة هذه تنبغي نوجه ليه جزيل الشكر. ما تنساوش ديروا لنا الاشتراك، ما تنساوش تعاونونا ب like. والى اللقاء في فيديو قادم. بقات واحد الحامل ديال السيارة هيدروليك ديري ليها 99 درهم، الصراحة هذه تستاهل الثمن ديالها. والخلاصة ألقاكم في فيديو قادم بحول الله، وإلى اللقاء.